آخر يوم لجلسة انتخاب رئيس الجمهورية. اليوم هيدا آخر يوم هون. صحيح. انتخاب رئيس الجمهورية. شو بتحب تقول؟ شوف إذا بناخذ كلمة بركي من بركي بصير في مفاجأة بيجي رئيس؟ يعني بستبعد يجي رئيس هلا، بستبعد يجي رئيس أصلاً بالمطلق يعني. شو رأيك بالحوار اللي دعا له الرئيس بري؟ مثل ما بيقولوا اللزوم ما لا يلزم، يعني بدك تعمل حوار، مثل ما بيقولوا الحوار بده أهل حوار، بيقولوا إنه. طيب خلينا نشوف هذا النهار كيف حيكون. ثورات تي في، طارق أحمدين ورامي غندور. Stay tuned. Stay tuned.